السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا باشمهندسين، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم مهندس محمد سعد من قناة معلومة هندسية الأهمية. يا جماعة هنتكلم النهاردة عن سؤال من أهم أسئلة الانترفيو، وهو بيقول لك السؤال ده خاص بالبلاطة الكمرية أو البلاطة السوليد سلاب، والسؤال هو إيه هو أكبر قطر سيخ حديد مستخدم في البلاطة السوليد سلاب؟ وبيرجع هنا لقانون عندي إن أنا بناخد سمك البلاطة دي وبقسمه على 10. القانون ده السورس بتاعي أو المصدر بتاعي، يعني أنا لو عندي سمك البلاطة الكمرية 12 سم هنقسم على 10 هيطلع 1.2 مللي، يبقى أنا هنا هستخدم حديد فاي 12 أو قطر 12 ملي متر. تاني حاجة، لو أنا عندي البلاطة الكمرية معروف إن في التصميم أو الديزاين البلاطة الكمرية بيبدأ تصميمها يسيف معايا من سمك 8 سم، ولكن تنفيذيا أو معروف عشان خاطر رقة البلاطة ما تبقاش خفيفة أو ضعيفة بيبدأ تنفيذيا نشتغل من 12 ل 15 سم. ولا يفضل في البلاطات السوليد سلاب ان سمك البلاطه يزيد عن 15 او يوصل ل 16 سم، لان في الحاله دي انا هيبقى عندي حاجه اسمها مقاومه الانكماش، او هيظهر لي شرينكش في سطح البلاطه من اعلى، عباره عن شروخ طوليه وعرضيه في البلاطه. ولان انا لما بوصل ل 16 سم في السكنس بتاع البلاطه لابد ان انا نستخدم رقتين حديد او شبكتين حديد. اما في حاله ان انا اقل من 15 لا عادي بتسيف معايا على شبكه حديد سفليه، ما بضطرش ان انا اضاعف الحديد واحط شبكه حديد علويه. دي كانت معلومه النهارده او اجابه السؤال ده، ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل شير ولايك واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.